دايرين؟ ان شاء الله كاع راكم بخير وهانيين وفرحانين. مرحبا بكم عند صديقتكم ام عبد النور، مرحبا بخيتي وحبيبتي في قناتكم قناة الباهيه، واللي راهي رايحة تخلي ياماتنا ان شاء الله دايما دايما زاهيه. صحة رمضانكم وصحة صيامكم، صحة رمضانكم ان شاء الله كاع كيما درتو بكبيركم بصغيركم اللي راه يتفرج في خيتكم وصديقتكم ام عبد النور. ان شاء الله راح نكونوا معاكم شوفي كل يوم كل يوم كل يوم 30 يوم تاع رمضان، قابليني ونقابلك انت خيتي. ايا حبيبتي، مادام نقولوا نهار الاول تاع رمضان نقعدوا غير نتشهوا، نديروا هادي نديروا هادي في الكوزينة ونمسقوا برا، اللي هو لا يشري كي قال لك ويجيب، وانت لا طيبي وتنوعي. الفايدة والحاصل اليوم انا راح ندير مع خيتي واحد الفتاته تاع الحريره بالدجاج بنينه ومنسمه ومعطره، بلا ما ننساو البرقوق. البرقوق اليوم بغيت نقلشها لكم، درتها لكم بال tartelette والحيات والكاوكاو يا بنيتي شتا نقول لك، اي والله. وزيديني مع هذاك ال roulé بالزيتون، راكم تعرفوا بلي ام عبد النور والزيتون عشق لا ينتهي. هذه هي الفايدة والحاصل حبيبتي. جيبي معايا الورقة وال crayon وتبعي معايا وصفات تاع اليوم. هيا دروك حبيبتي تقدم عندي خيتي ورقتك وكريونك وتقدمي عندي حبيبتي. شوفي في الوصفات تاع ال télé ما كان لا capture لا تسجل تاع التعليقات لا والو، سمك ورقة وال crayon كيما كنا بكري، كراس الوصفات كما كانوا كراس الذكريات. هنايا الحية الاولى اللي غادي نديرها مع خيتي ان شاء الله بربي هي الحريره. الحريره ولا الشوربة، انتي واش طلع لك؟ بصح انا اليوم طلعت لي على الحريره، بغيت نسمه الحريره عندي في الدار، بغيت هذيك الريحة وديك التفحفيحه باه يقولوا قاده وعند روحها. قطيره تاع زيت ولا 3 مغارف، انا تعرفوني عيني ميزاني، قطيره ولا 3 مغارف ولا 4 مغارف، اللي تبغي لي دام روحي بيه حتى 5 مغارف ولا ديري السمن. عندك هنا فتاته تاع مارغرين، اي فتاته ما تكثروش بزاف، نبغي انا ديك الحريره الميدمه هكا. كيما تنجمو ديروا فتاته شحم، الشحم ثاني كيطلق ليدام، اللي راهي راح ديرها باللحم ولا بالغنمي ولا فهمتي، ديري فتاته شحم. زيديني انا قلت لكم راني راح نديرها معاكم اكسبريس زعما تاع ساعة في ساعة والحين. غادي بالخف نحط طريف تاع دجاج، انا راني جالعه على العظمة ما نبقاش نبلع فيه قدامكم، نخليه غاية الغاية حتى يدي ديك التحميره وديك الشغل يولي ذهباني، فهمتوا؟ والخضره ما راني رايحة لا نطحنها لا نقطعها لا نصدع راسي معاها. شوفوا واش راني رايحة ندير، نحط حبه تاع البصل كاملة كيما راهي هكا، نزيد عليها 2 حبات تاع طوماطيش، كثري طوماطيش وماذا بيك ديري طوماطيش تكون مبدبده هذيك الطريه. غادي نزيد عليها ثاني 3 سنينات تاع الثوم، ما كان لها تقولوا لي بلي الحريره حنا ما نديروش فيها الثوم ومن كل واحد واش كيديرها. انا الحريره نبغي فيها سنينات تاع الثوم غير النسمه، راكم تشوفوا راهم صغيرين، ولا كانوا كبار ديري جوج. عندك هنا ثاني 3 حبات تاع زروديه كيما راهم دمريهم الكيكوط، هذه اكسبريس فهمتوا؟ ها هي هذه هي تتبعات نسلقوا فيها. هنايا تبعيني شرا عندي حفنة تاع حمص، يا ربي يا ربي نص كاس حمص. هنا راه منفخ ما راهش طايب، الا كان عندك طايب ديريه حتى مع التالي هكا. زيديني مغرفه طوماطيش تاع قوطه، ما تكونش معمره بزاف، اي فتاته خاطر انا دايرة طوماطيش تاع الحبة هذه الشابة فيها. ها هي هنا غادي بالك ما تجيكمش normal تقولي كيف غادي ترمي دروك الشيشة، ولا بغيتي الشيشة بغيتي المرمز. انا هنا راه عندي واحد النص كاس تاع مداري تاع مرمز، غادي ثاني كنرميه معاه. زيديني هنا القرايص، شوفي هنا راني دايرة لميتهم لك كاع في رحبه باش زعما نقولوا حنا يبانوا لك، ما نبقاش بالقزه ونحط بالقزه ونحط. شراني دايرة هنا راني مسبعتها كي نقولوا، راني دايرة الكركم، السكنجبير، راس الحانوت، الكروية، الكريجات والقرفه. انا موالفه ندير القرفه تاع الغبرة غير فتاته، بصح مين ما ريش عندي دروك قلت ندير تاع العود معليش، والحرور والملح حاجة باينة هكا. قلي قلي مليح مليح مليح. قليها، وباش ما يقعدلكش هذا الساق هكا، شنو غندير لها جغمه ماء حامي صح. غادي ندير غير واحد الجغمه، قلت لكم باش ما هاك، غير باش ما يصراليش هذا اللصاق وصاي، باش القرايص ما ينحرقوليش. ماناش دايرين الملحة، كتبي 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 وماركي، ما راناش دايرين كاع الملح. صاي دروك هكا نمرق ضربه واحدة. يا ربي يقولوا في نص كاس تاع التشيشه ولا المرمز اللي درتيها ديري واحد 2.5 لتر تاع ماء. صاي مع الختوريه مع تجي هذيك هي. ايوا هكا بزاف عليها. دروك غادي ندير لها الملح وندير لها القزبر، ولا عندك وريقه تاع نعناع ثاني ديري لها، حد ما قالها لحد. ها الحيرة تاعك راهي واجدة. هنايا درت شوفوا ربطه زعما تقول قلعتها من البحيرة، راه جديد، ما ديروهوليش مكونجلي المدبال نصه غير ما انت خيتي، ديريه ليه جديد باه يطلق الريحة ومزرع، ديريه كيما هكا. الملح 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 الملح، فكريني بالملح. ندير غير واحد الفتاته من غير فا صغيرة هكا ولا، غير نخليه حتى مع التالي. حرزي الدوقي نهارك الاول مازال ما توالفي، ني حاصيه ولا دوقي على طرف لسانك معليش، من داك نديروها. هي بسم الله بسم الله. وكاني خايفة نديرها مالحة تصبر، من داك تعرفوا نديرها راني طايحة في الجوارين بالقباحه. ها هي حريفتك راهي واجدة. صاي دروك خليها تكتك غير في غردها قيسمه، يطيب البصل والطوماطيش والزروديه وهذوك السينات تاع الثوم. شاني راح ندير لهم؟ شوفي صنتي لي هنايا، تولي تفهمي تولي ما تفهميش. غادي نقلع هاد الطوماطيش من يطيب هو ماشي دروك، غادي نقلع الطوماطيش ونقلع البصل ونقلع الزروديه ونقلع معاهم واحد الفتاته تاع المرقه واحد زوج كابشات صح، نديرهم كيما نقولوا حنا في غرفيه ولا زير ولا قوطي اللي عندك، تقربيهم وتميكسيهم. من تميكسيهم وتعاودي ترديهم، من ترديهم تخليهم غير 5 دقائق يتكتكوا مع بعضهم البعض، مع هذاك الحمص يطيب، مع هذيك التشيشه تكون طاقة نقولوا حنا الخطوريه تاعها، وحليبتك راهي واجدة. وروحي ديري كيفاش تزيدي دير كيما انا مشاني راح ندير انا نهار الاول تاع رمضان. كي تعرفي الحريره الزواتن، اللي يعرف ام عبد النور يعرفها معشوقه الزيتون، وكعدو وكعدويا. شوفي المصران كنت المصران الزيتون من ناكله يا بنيتي نبات نلقف، بصح نبغيه لا غالب انا علاه، عندي العمر والزيتون، العمر والزيتون زعما كان نصيب داك الزيتون نديره في كل شيء. على بها اليوم راني باغية نديرها مع فتاة تاع الحريره، نديرها مع فتاة تاع البرقوق، نديرو طبيسي سلاطه هكا بالحشيش والطوماطيش. هكا اليوم تشهيتها شميت ولا بغيت ريحه السلاطه هكا بالطوماطيش والبصل والزيتون والخل، جا على بالي بلي بديت نشهي فيك على بالي. ايا ما تقنطي مني ما نقنط منك، على بالي نهار الاول تاع الصيام الواحد راسه يضره، الواحد يبغي يحل راسه هكا قال لك تيق راسه بفتاة قهوة كحلة، ياه تحمليني ونحملك، استحمليني واستحملك. عندي اليوم ما نخرفك، عندي ما نخرفك اليوم، ياه يا العدوه، يا اللي ما راكم تبعوا رمضان تاع بكري، يا اللي تعلمتوا دوك بغيتك التليفون غير طلع طلع كبس كبس طلع طلع كبس كبس وتكابتوري. ادخلوا شوية لل télé وتفرجوا شوية قنوات هكا كيما الباهيه تي في راهي مقلشتكم بالوصفات. ها كنتوا تقولوا ام عبد النور ادخلي لل télé، روحي منا روحي منا، هاني جيت. ايا خبري الحاضر يعلم الغايب، قال ام عبد النور راهي في الباهيه تي في، روحي تفرجي عليها، ما عليك غير بالورقة وستيلو وماركي كيما بكري هكا خنتشي ومحي، قال دارت الملح ما دارتش، قال دارت الحمص ما دارتش، ياه كيما كنا نديرو كراس الذكريات ونرزقوا دوك التصاور اللي كنا نعشقوا فيهم بكري. تعقلوا لو كان يسمعني كي قال لك اليوم كابتك ولايتك بكري، ماشي كان عندنا كراس تاع الذكريات، هذا اسمر هذا عالي هذا، تعقلوا لهم تعقلوا دوك التصاور نقطعوا من ال journal نروحوا نشروها 400 دورو برا لصقوها في ال cahier، كانت كاينه البركة. دروك ولا غير بالتليفون capturer، هيا حطي تليفون قدامك وبداي ديري الفرماج، ديري يا ماش هذاك الشكل، تبعوا ال télé وتكسري وديري مخده على ظهرك وتغطاي، من يكون السكات والرجال مقطوع، من يكون كي قال لك الهرج والجراد في l'école، قابليني ونقابلك انا خايتك، وجيبي ورقة وستيلوك وماركي كي قال لك الصويلحه تاع بكري، هذه حريره هذه برقوق هذه زيتون هذه فلفله هذه دنجال ب la sauce هذه بلطه ب la sauce المعدنوس البصل. امي راني صايمه كي قال لك وجيعانه بديت نتشهى في الماكلة، خليني نروحو نديرو شوية تاع الزيتون بال roulé الدجاج، راني باغيتها هكا داك ال roulé نلويه معمر فرماج. شوفي اليوم ندير راي في الفرماج نهار الاول بغدوه ولا ما غاد كي نقول له مكاش ما يهضر معايا ما نهضر معاه. اي نرفد هذا الربوش تاعي، الجبل بدا يتعمر تاع ماعين، ال potager راه مدقلص. ها روح حبيبي صديقي الايكو كي قال لك اللي يخلي الحياة تبريي، هذه هي وهذا هو. سمعتيني ولا ما سمعتينيش؟ راكي كتبتي صوالح الحريره، دروك ديري خط هكا بالاحمر واكتبي قال طاجين الزيتون ام عبد النور بال roulé الدجاج، هكا باه كي.